des champs électriques pour une surface اللي هي fermée. Donc كنعرفوا théorème de Gauss هي اللي كتعطيني le flux ديال واحد champ électrique. Donc le flux d'un champ électrique هي l'intégrale sur la surface ديال E ds يعني le flux في واحد la surface ds كتساوي غو. كنا كنكتبو غو على إبسيلون زيرو، مي دابا عندي نكتب لا سوم ديال لي شارج توتال، حيت عندي لي شارج ديال التوتال هي لا شارج libre plus les charges de polarisation. Avec هنايا les charges اللي هما volumiques، يعني ما كناخدوش لي شارج سيرفاسيك. فاش كنخدم لا تيوريم دو غوس كنعتبر غير لي شارج volumiques total. Donc considérons le cas d'une distribution اللي هي volumique. là je pense واقيلا كناخدو مبقيتش عاقل واش كناخدو غير لي شارج فوليميك ولا كناخدو كلش. دونك هنا نعتبروا الحاله بان عندي غير لي شارج فوليميك. دونك لا شارج فوليميك توتال هي غوطو هي هادي. دونك يتسولي ليكسبرسيون هي هادي 1 sur epsilon 0 غو توتال دي تي في. دونك هادي هي كيو. كنا كنكتبو كيو على ابسيلون 0. دونك هذا هو الفلو، هادي هي التيوريم دو غوس. مي دابا كيو شنو هي كيو ديالي؟ هي لانتيغرال ديال غو دي تي في. غير هنايا عندي غو توتال. اوكي، غو توتال بيان سور فيها غو الشارج ليبر بلس دو polarisation. Donc lorsqu'il existe des charges surfaciques sigma t, il faut étudier la discontinuité. Donc غادي نهضروا على discontinuité. Donc l'intégrale ديال E ds هو كنا كنخدمو هنايا اورتوغراتسكي، يعني كندوز من intégrale sur la surface l'intégrale sur le volume. donc E كتولي هي divergence. donc اللي كان عندك راه ديجا هضرت عليها v ds هذه كتساوي l'intégrale sur le volume divergence ديال هذيك الفيكتور اللي عندك فوا d de v. اوكي، دونك هذه هي التيوريم دورتوغراتسكي. اوكي شويه د لامورت. اوكي دونك نطبق كما قلت اورتوغراتسكي. شنو غادي تجيني؟ ديفيرجونس ديال دي في كتساوي لانتيغرال ديال غو ابسيلون زيرو. دونك هنا نحاول عندي هنا لانتيغرال سور لو فوليوم. دونك بحال اللي عندي هاد لا كونتيتي، هاد لا كونتيتي خصها تكون كتساوي هاد لا كونتيتي. اوكي بلاتي تحيد هاد. اوكي دونك تبلوكا مره. دونك هاد لا كونتيتي كما قلت الا كانت هادي كتساوي هادي فان ديفيرجونس ديال او بي كيساوي غو على ابسيلون زيرو اللي هي هاد لا ريلاسيون هادي. افيك غو توتال كما قلت لك هي غو زائد غو ديال بولاريزاسيون، و غو ديال بولاريزاسيون هي ناقص ديفيرجونس ديال بولاريزاسيون. قبيله كتبت واقيلا بلس، دونك نورمالمون موان العلاقه تكون فيها الموان. دونك ديفيرجونس ديال او شنو هو غو ناقص ديفيرجونس ديال بي على ابسيلون زيرو. دونك حتى هنايا غادي نجيب الديفيرجونس الجالي من ليه غتبقى لي غو هنايا. دونك يمكن لي نجمع هاد ابسيلون زيرو او بلس بي كامله تحت الديفيرجونس كتساوي غو. دونك هذه هي العلاقه. دونك كنديفينيو هاد لا كونتيتي هادي غتبقى تعاود نديفينيها هي دي اللي هي غادي تسمى لو ديبلاسمون الكتريك هي ابسيلون زيرو او بلس بولاريزاسيون. دونك تجيني ديفيرجونس ديال دي كتساوي غو. غير الفرق هاد غو هنايا هادي راه غير غو ليبر. اوكي دونك الا عطاني في التمرين ما هضرليش ما بغيتش انا نخدم بلي شارج بولاريزاسيون، بغيت نخدم غير بلي شارج ليبر. شنو غادي نخدم بهاد ليكواسيون هادي. ديريفي ديال دي ديفيرجونس ديال دي كتساوي غو ليبر، هادي اللي فيها غير غو ليبر. اما الا خدمت بالتيوري ديال غوس اللي كتقول لي في هي لانتيغرال ديال او دي اس، هادي فيها غو توتال يعني لا شارج توتال، يعني فيها ليبر بلس دو بولاريزاسيون. اوكي دونك هنايا خصني نحضي ومن بعد دونك الا قال لي حسب لي لو شون الكتريك وعندي انا غير لي شارج ليبر غنخدم هاد دي هذا، نخدم هاد العلاقه هادي اولا هي هادي اللي عندي هنايا لانتيغرال ديال دي اس كتساوي لا شارج لي. وفاش نلقى دي يمكن لي نخرج او انطلاقا من هاد العلاقه، حيت دي شنو هي ابسيلون زيرو او زائد بي. دونك الا بغيت او هي دي ناقص بي على ابسيلون زيرو. دونك الا بغيت نخدم غير بلي شارج ليبر بلا ما ندوز من الحساب ديال لي شارج بولاريزاسيون كنخدم هاد العلاقه هادي. دونك نتلاقاو في فيديو واحد اخر ونهضروا على لا ريفراكسيون و لا كونتينيتي و لا ديسكونتينيتي ديال لو شون الكتريك فاش كندوز من انترفاس لانترفاس واحد اخر. دونك تشاو.
وما تنساوش تخليو شي ابوني وشي جيم. بالنسبه للكور ما قلتهاش، غتلقاوه في لا باج فيسبوك بين ساينس. دونك هذا الكور طلبوا في ميساج غادي نصيفطو لك تما. دونك تلاح.